واحد السلام عليكم، كيف دايرين العائلة ديالي الثانيه؟ نتمنىكم تكونوا على خير في احسن احوال. حبايب قلبي، ميماتي، حنيناتي، غزالات، اميرات، خوتي، خواتاتي، خوتي، اخواني، نتمنى هذا ال mini vlog يكون خفيف ظريف على قلوبكم. وكيدوزت العطلات الصيفيه، شكون اللي نزل المغرب، شكون اللي ما نزلش. نتمنى تكونوا في احسن احوال، تكونوا دوزتوا عطله ديالكم مع الاهل ديالكم، العائلات ديالكم، مع الوليدات ديالكم في احسن احوال. هنا درت معكم واحد فيديو mini vlog صغير خفيف ظريف. مشينا المطعم ديال السمك رائع، مطعم ديال الذرة ومطعم السدانه وصافي، وخدينا داكشي اللي قسم الله. هنا السمك طري fraîche عفوا وطري قدام عينيك، رافقناه بالحمص، بورق عنب، سلطة مشكله، درنا مقلي، crevettes، calamar. الحمد لله خيركم في ديوركم. ورافقنا بهذا الرز، هذا الرز اسمر، كل واحد شنو كيقول. وهذا الخبز كيعطيو اللي باغي الخبز ياكل خبز، واللي باغي ياكل الرز ياكل الرز. نتمنى الفيديو نال اعجابكم حبايب.